وذهبت مع بنتي أرواد وفوجئت ليس هناك حجاب، حتى في الفنادق، في المطاعم، في الشوارع. هذه أول مفاجأة. ثم اللي فاجأني أكثر أنه سألت طيب كيف تم هذا؟ قيل لي أنه لم يفرض نزع الحجاب، وإنما قيل السيدة التي تريد أن تتخلى عن الحجاب ستكون حرة وحقوقها مصونة ومدافع عنها، أما السيدات أو السيدة التي تريد أن تحتفظ بالحجاب فهي حرة. بعتقد هذه كانت سياسة حكيمة، ولم نرى بالكاد يعني 4-5 نساء محجبات، وبعضهم اجوا حتى بنوع من الاعتذار انه هذا لسنا نحن، وانما احتراما لابوينا في البيت ابقينا هذا الحجاب، لكن نحن لا تعتبرنا من المحجبات. فهذا اول حدث تاريخي. أنا بالنسبة لي شيء مدهش.